السلام عليكم الطلبة. اليوم جبت لكم هذاك l'examen ديال statistique اللي دار لكم ال prof سميتو في ال normal. المهم في هذا التمرين الاول شحال من واحد تقولبه، حقاش دابا فاش شفتي التمرين بحال هكا l'observation des prix تا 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 les résultats suivants. السؤال الاول، المهم ها هما سميتو وعطيكم السؤال الاول. السؤال الاول قال لك اسيدي tracer l'histogramme et le polygone. هذا سهل. ثانيا وثالثا هما فاش تقولبوا الدراري. ثانيا اش قالوا لكم؟ قال لكم déterminer les caractéristiques de position de cette série. اشنو هما les caractéristiques de position de cette série؟ هذوك les caractéristiques de position هما la médiane، le mode، la médiane، le mode، سميتو l'écart type، l'écart type. هادو هما les caractéristiques de position. يعني الا ما شفتيش les cours، لحقاش في ال cours اش فيه ال cours في البداية ديالو فيه سميتو فيه هاد العنوان هذا اولا كبيره، هما اولا كبيرة les caractéristiques de position. وهاد les caractéristiques de position هما la médiane، le mode و l'écart type و l'écart type. السؤال الثالث، وهذا السؤال الثالث هو تقولبوا فيه الدراري، اللي هو les caractéristiques de dispersion. هاد les caractéristiques de dispersion هو la moyenne x barre، la moyenne x barre وسميتو ال covariance. تقريبا la moyenne و ال covariance تقريبا اللي كاينين هما هادو. يعني من هاد الشيء كلشي الا ما شفتوش ال cours ما غتجاوبوش على هاد جوج ديال الاسئله، فهمتي؟ لحقاش شحال من واحد خرج من l'examen وكيقول راه سميتو كيقول داك التمرين الاول صعيب وصعيب، ما صعيب هو ما صعيب والو، غير خاصكم تطلعوا على ال cours وغتفهموا كلشي. المهم واحد شوية انا وريتكم دابا هاد الاول هذا. المهم من هنا لهاد يومين هادو غنجي لكم كيفاش تحسبوا x barre، la covariance، la moyenne، les droites de régression، كاع داكشي، كيفاش ترسموا les courbes كاملين وداكشي.